ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى نجرب الترند الجديد ونشوف النتيجة وهنقول رأينا بكل صراحة. عندي كيلو من الجزر، هنزل عليه بعصير 3 برتقانات عصير بلدي، برتقان بلدي، وكوبايتين ونص من مج الشاي العادي اللي احنا شايفينه، يعني ما يعادل نص كيلو من السكر. يعني كيلو الجزر هياخد نص كيلو من السكر. هرفعه بقى على البوتاجاز وهسيبه لما يستوي معايا. طبعا هو اول ما هيقلب معايا او هيغلي معايا ههدي عليه وهسيبه يستوي على نار هاديه عشان السكر ده ما يقعش مني على البوتاجاز. بعد ما الجزر بقى استوى معايا هنزل بيه في الخلاط، او لو عندي هاند بلندر هضربه في نفس الحاجه اللي انا مسويه فيها. هضربه بقى في الخلاط كام ضربه كده لغايه ما اوصل للقوام المطلوب، هو ده تمام كده. هرجع بيه في تاني في الحلة او في الحاجة اللي انا سويته فيها عشان اكمل واشوف هعمل فيه ايه كمان. طبعا برضو بيبقى على نار متوسطة عشان خاطر يستوي معايا تسوية صح. وفي نفس الوقت من وقت للتاني بقلب فيه كده، ونخلي بالنا عشان ما نتلسعش منه. طول ما احنا بايدينا فيه بالتقليب مش هنتلسع. نزلت عندي هنا بمعلقة من عسل الجلوكوز، لو ما فيش هزود بقى السكر، بدل ما يبقى كوبايتين ونص احط 3 كوبايات من السكر. بس العسل هنا بيديني ربطة ولون حلو جدا. كمان نزلت بمعلقة كبيرة من ملح الليمون، لو ما فيش ملح ليمون هنزل بعصير برتقانية معلش ليمونية كبيرة عشان تديني المزازة مع طعم البرتقان، هنوصل لنتيجة كويسة. هنا كمان نزلت ب3 معالق كبار من النشا في نص كوباية مية ونزلت بيهم على الخليط. لازم اسوي النشا الاول قبل ما احط الجيلي اللي انا هحطه دلوقتي ده. يعني لازم اسوي الجيلي النشا، لان الجيلي ده ما بياخدش مني وقت خالص على البوتاجاز. تمام كده. انا بقى طبعا ده كله على نار هاديه. جبت كيس الجيلي بطعم المشمش زي ما انتوا شفتوا، برضو عملته في نص كوبايه ميه بارده عادي من الحنفيه، مش دافيه ولا حاجه، وقلبته بيه. طب اعرف امتى ان هو استوى؟ زي ما شفتوا كده، اول ما ترفعوا المعلقه وينزل بصعوبه كده التسويه تمام. في الوقت ده جبت بقى كيس تلاجة عادي، مش شرط كيس حراري ولا حاجة، ودهنته بنقطة من الزيت، وبعدين نزلت بالخليط بتاعي زي ما انتم شايفين كده. هبتدي بقى افرد فيه. طبعا احنا عارفين ان قمر الدين بيبقى خفيف كده، ما بيبقاش سمكه تخين. هو على ما ينشف مني هيقعد 3-4 ايام تقريبا، بس في الهواء مش في التلاجة مش هتنشفه منكم. طول ما هو في التلاجة قبل ما ينشف مش هينشف معاكم. انا بقى هنا عملت ايه؟ جبت كيس تلاجة برضو، فتحته ودهنته بنقطة من الزيت وحطيته على وشه كده عشان اسوي وشه لو انا حابة الحركة دي. مش حباها هو برضو تمام، مش هيفرق كتير. كمان عملت نفس الحركة في الصينية اللي انا نزلت فيها او صبيت فيها الخليط بتاعي. ولما حسيت ان هي تخينة معايا شوية في الصينية نزلت بيها على الرخامة وحطيت الكيس وابتديت افرد فيها عشان اخليها سمكها رفيع زي ما انتم شايفين كده. تمام كده. تحت كيس وفوق الكيس بتاع الزيت. هنا بقى تاني يوم انا ابتديت اشوفه، طبعا هو لسه طري ما نشفش معايا، بس بسم الله ما شاء الله، شايفين اللمعة وشايفين الجمال، حاجة كده جميلة. ومن الاخر وعايزين رأيي في الطعم، طعمه حكاية، طعمه حلو جدا جدا جدا، هيغنيكوا عن قمر الدين اللي هيجيبه من بره. وزي ما احنا شايفين هو مش مكلف خالص، وبجد النتيجة تستاهل التجربة. بصوا بقى هو لسه طري كده. انا تانيته، بصوا زي ما بيجي من بره، شايفين الجمال، اللون والطعم والريحة بجد حلو جدا جدا جدا. جربوها هتتبسطوا قوي من النتيجة. انا بقى وهو لسه طري معاكم كده قلت تعالوا نعمل بيه شوية عصير. وبيني وبينكم هو لو منشفش بالنسبة لي افضل، لان انا بجيب قمر الدين بيبقى ناشف معايا، بضطر احطه في مية مغلية عشان اعمله عصير او عشان اعمله مهلبية. فهو في المرحلة دي الطعم معايا حلو جدا، والنتيجة ما بياخدش معايا وقت في الاستعمال بتاعه. انا نزلت بيه في الخلاط زي ما انتم شايفين، حطيت عليه المية العادية برضو مش مية سخنة، ونزلت عليه بالسكر، واللي حابب يحط فانيليا او لبن. والنتيجة زي ما انتم شايفين كده، بجد طعم حلو جدا. وكل سنة وانتم طيبين، ولايك وشير ومتابعة عشان يوصل لكم كل جديد.